بالي راك مقلق كي la police تاعنا راهم يحوسوا عليك، بصح لازم تعرف باللي la police اللي راهم يحوسوا عليك هما اللي تاثروا بالمبعوثين. على بالي، كاين حتى جماعة منهم عاونوني باش نهرب. الامير هنري ما كاشو. جوليات، راكي عارفة واش راكي تهضري؟ ما على باليش، زدموا على الدار اللي كان فيها، جاب لي ربي خطفوه. اه، وين راه؟ مازال ما جاش من السبيطار؟ جا وقالنا بلي ما راهوش حاب يشكي بك، تقدر تخرج خلاص. تفضل. واش درتو فيها؟ رانا تأكدنا، جهد للكامل هو بايت في الكوميساريا وما عندوش ساعة من اللي خلاوه يخرج، على خاطر ما شكاوش به. لازم تلقاي لي دوك جاهد وتجيبيه لي، حتى لو كان ماشي هو اللي خطفو يقدر يعاوننا باش نلقاوه وين راه. دوك نشوف معاه مسيو. شاطرة. وشنو هاد الماكلة كامل اللي وجدتوها؟ توحشتك بزاف ماني. بنتي. على سلامتك. طيب انا كاع الماكلة اللي تحبيها انتي لازم تاكليها كامل. معلومة راح تاكلها، وحتى احنا لازم ناكلو معاها، على خاطر عمتك صفية ما دارتش حسابنا. الله الله، ما درتش حسابك. وعلاش هدرت انت هذيك الهضرة من قبل؟ كنت نتمسخر معك برك، يا قلت لك. بيب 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 بيب. نقصر معاك برك. قولي لي يما، راكي مليحة شوية دوكا؟ كي قالوا لي وليدي راه بخير، مور ما سمعت هاد الخبر وليت مليحة. ايا بسم الله. الامريكان والانجليز في رمشة عين ناضوا، كسرت حاجة تمس المصالح ديالهم ما قبلوهاش وقلبوا الدنيا. على بالنا على واش يحوسوا، يحوسوا غير على المعادن والمواد اللي راهي تحت هاد الارض، ماشي على الناس المظلومة. من البكري هما يرسموا الخرائط على حسب البترول. عندك الحق، حتى الدشره نتاعنا غالية، لو كان تعرف بكري سفرينا وواحد ما شاف فينا. شحال تقدر تزيد تقعد عندنا؟ مور الشي اللي صرا البارح، اذا قعدت لهنا راح نزيد ندير لكم مشكل، وحتى اسماعيل عرفوه تاني، هو تاني ما لازمش يقعد لهنا. ما لا راح نروح معاك الحدود. البلايص الحدودية اللي فيها الامان واللي تقدروا توصلوا لها بالخف، داعش راه مسيطر عليها كامل. يعني داعش ولا تجارة تركيا؟ هذيك هي. هذا الشيء هو اللي يبين شحال راهي صعيبة الحالة. لازم حتى هما يقبلوا لك باش تقدر تدخل تركيا. مالا بلا ما نضيع الوقت لازم نروحو نشوفو واش راه يستنى فينا في الطريق. راح تخاطروا بروحكم لو كان تروحوا دوكا، خلوا حتى يطيح الليل خير. أقسم على خلافة صادق بريطاني، وأن قوته من قوة الله تعالى، وأن قوته من قوة الله تعالى، وإن أمره هو أمر الله تعالى، وإن أمره هو أمر الله تعالى، وإني سأظل تحت أمره في كل لحظة، وإني سأظل تحت أمره كل لحظة، وإن إخلاصي للخليفة سيمنحني رضا الله، وإن إخلاصي للخليفة سيمنحني رضا الله، وإنه إن تراجعت عن وعدي سأكون قد تخليت عن ديني، وإنه إن تراجعت عن وعدي سأكون قد تخليت عن ديني، وأنا أبايع خلافتك، وأنا أبايع خلافتك. اللي يخدم مع مراد على مدار جا حتى رجلينا، انت ضيعته من يديك. ما ديرش الثقة في كل واحد يحلف لك يا السي الخليفة. اسماعيل اللي يخدم عندك طلع خاين. ما كاين حتى دليل يثبت هذا الشيء اللي راك تقول فيه. انا راح نعرف مليح واش ندير. انت راح تدير الشيء اللي نقول لك عليه. انا ندير غير الشيء اللي يقول لي عليه راسي، فهمت؟ تفضل جاهد. قالوا لي طلبت باش تشوفني. وصلني خبر باللي انت البارح درت bagarre مع الامير هنري. بنت عائلة كراهان هي سبة. جبتني هنا باش تهضر معايا على هذا. اخرج. اقعد جاهد. راهو هضر معايا الملك وعطالي تعليمات جديدة. مور الموت تاع المعلم ديالك درنا قاعدة وهضرنا على كاع الموازين اللي تبدلت. جلالة الملك باش تسترجع تركيا قوتها والهيبة تاعها من دارها وجديد، راهو حايبك تكون مسؤول كتر على تصرفاتك. راني واجد ندير اللي نقدر عليه. ايه على بالي. وحنا في تركيا منا ورايح حبينا نحطوا القوة كامل في يد إنسان واحد نديروا فيه الثقة ديالنا، وجلالة الملك قرر باش يكون هذا الشخص هو السي فهمي. هذا قرار مليح. في هذه المرحلة تاع بناء المجلس الجديد حبيتك تقعد قريب من السي فهمي. معليش أنا راني واجد، بصح قبل هذا عندي حاجة لازم نديرها. لازم عليا نروح نقابل جلالة الملك ونهضر معاه ونكشف له السر اللي قاله لي المعلم تاعي. ما شكيتش جلالة الملك راح يكون عنده الوقت باش يستقبلك ويسمعك، بصح إذا حبيت تهضر معايا في هذا الموضوع راني هنا واجد باش نسمعك. لحقني signal من التليفون تاع الامير هنري. لازم نروحوا للبلاصه اللي فيها ال signal، وعيط l'équipe تاعنا قولهم يلحقونا. هايلة راح تعاوني، تقدر تجيب منهم للترك. شحال من وحدة؟ وحدة برك، نسحقها بزاف، عندي خدمة كبيرة بها. فهمتك. واش كاين؟ شوف اللي تيرينا عليه راسكون مازالو عايش، رصاصة مالت. استعملت السلاح اللي بعتولي الخطرة اللي فاتت. قلت لي الحاجة اللي تيري عليها ما تجيش تعيش وتموت direct، بصح درتها بيا. جاب لي ربي من القريب خير، راح نجيب بالخف واش راني حاب. حبس بالك راح تسحقني. انا ما راح نسحق حتى واحد. دفنوهم للزوج كيف كيف، ولقاو لي دوك واحد يخدم السلاح. حاضر فهمناك. شاف خدمنا خدمة شابة، خلطنا البوساط مسكين كامل حساباته. لازم نستفادوا من هذا الشيء ونكبروا كتر ال marché ديالنا. عندنا بزاف المشترية دوكا، بصح السلعة خلاصت. النهار اللي بدينا فيه قلت لك ما نقدروش نقعدوا بلا سلعة. لا ما تخافش، مازال كاين عندنا دايما سلعة مخبية. المشترية بزاف، هاد السلعة ما راحش تكفي. اصلا اللي رانا نربحوه ما يكفيناش حتى نلبسوا ولادنا. ما تقلقش روحك، انت وجماعتك راح تديو حقكم وزيادة من الفوق. وعلاش رانا نبيعو هكذا بالرخيص؟ مانيش كاع فاهمك. وإذا لزم الحال يتمد باطل تاني. اسمعني مليح، باش تترفه ماشي لازم تربح بالبيع بيتبول. لازم السلعة تاعك توصل لكل بلاصة تقدر عليها ويولوا يعرفوها الناس. وكي نوصلوا لهذا الشيء نقدروا ندوا لهم دراهمهم، وإذا حبينا حياتهم. كل ما خليت les gens اللي برا يوالفوا السلعة ديالك راح تربح دراهم كبار. صح، شكون راه واقف مور هذا الشيء؟ انت ما تكسرش راسك في هاد الحوايج. اللي راهم يدعموا فينا ناس بزاف كبار وواصلين. انا ما نعرف حتى واحد، نعرفك غير انت. كي تعرفني انا خير من ما تعرف والو. وجدوا روحكم هاد الليلة، راح نبداو نبيعو. هاد المرة راح تمدوا السلعة اللي يبيعوا الدخان والناس كامل اللي تلقاوهم قاعدين في القهاوي. راح نسربيو اليوم السلعة باطل. وهادو كادو لكاع الناس اللي تحب تذوق السلعة تاعنا الجديدة. كل واحد يحكم بلاصة، ردوا بالكم، لازم الأمير هنري ما يتقاسش. وين راهو الأمير هنري؟ هو ما كاشو، بصح تليفونه راهو هنا. مدي هذا لبرندن، قولي له يستنى التليفون باش نتلاقاو العشية. قولي لبرندن يخلي التليفون تاعو شاعل، راح نعيط مرة واحدة. خليوه. يا محلى القعدة بالشامية، تفضلوا تمتعوا بها العشية باللوز ما تقدروا تاكلوا شوية. شامية بابيون ديما extra بيفا. C'est bon. بيتزا بيتزا بيتزا. السلام عليكم. ما تقلقيش، كعبة سهلة مهلة. سهلة مهلة. سهلة مهلة facile. Voilà voilà voilà. سهلة مهلة. سهلة مهلة. سهلة مهلة. سهلة مهلة. صوص بيتزا كاب سهلة مهلة. Yes وكاب عمر بن عمر. حبالية، الكريم، صوفيا، السالم، سونيا، الامين، اسيا. فاميليو Avantage، biscuit ليا والباقي ليكم. بيفا c'est bon. مرحبا بك مارتن. الله يسلمك القيس. حبيت نعرف علاش عيطت لي مور الاجتماع اللي درناه مع امون. امون ما عنده حتى خبر بهذا الاجتماع. بهاد الهضرة رجعتني حاب نعرف اكثر. اسمع قل لي جاهد واش يعرف عليك؟ يعرف البروفيسور مارتين برك. جوز وقت كبير مع اصحاب المعابد. انت راك متاكد باللي في كامل هاد الوقت ما قدرش يعرف الحقيقة تاعك؟ راني متاكد على خاطر مازالني عايش. افهمت علاش راك تسقسي فيا على هاد الشيء. حبيت نقول لك عندنا مشكلة كبيرة مارتن، لازم تعاوني في حكاية جاهد. لازم. امون حالي كلش وخرجني من الحكم. علاش حتى نعاونك في المشكل تاع جاهد؟ خاطر يقدر يكون المشكل ديالنا بين زوج. المعلم رونالد قبل ما يموت عطى سر الجهد ولازم نعرفو شنو هو. Now our sacred one who just completed his first year will honor us. We shall all kiss the hand of the first representative of the 66th generation. قل لي جاهد يعرف السر تاعنا؟ لازم علينا نعرفوا شنو هاد الشيء. راح نقلب الدنيا فوق راسكم. ظهرت مشاهد من الهجوم الإرهابي الذي خطط له مراد علمدار. الهجوم كان بقنبلة على ممثلي الدول الإسلامية الذين كانوا متواجدين هناك لمؤتمر، علما أن الاستخبارات السعودية علمت بالأمر في آخر لحظة. أما الشخص المسؤول عن أمن الممثلين سليمان تايغور قيل أنه قتل على يد مراد علمدار. للإشارة فإن المؤتمر حضرته دول إسلامية والخبر أكدته الكثير من وسائل الإعلام، ولولا تدخل رجال الأمن لكانت الخسائر فادحة. في الحقيقة ما عندناش شي كبير نهضروا فيه، والموقف ديالنا ماشي اللي صرا باين. وانتم كصحفيين محترفين في وسائل الإعلام المتعددة ومواقع الإنترنت لازم تتبعوا هذا الموضوع تنلحقوا النتيجة النهائية. وانتم قولوا لي واش هو رايكم؟ احنا راح نديروا اللي علينا وراح ندرسوا هذا الموضوع مليح. خدمة كبيرة. فهمتنا كلش، ما كاش واش تزيد. انا ما كنتش نستنى هكذا. كي عيطوا لنا الندوة الصحفية درت في بالي بلي الخبر يخص مراد علمدار، بصح هاد les vidéos كامل شفناهم في الانترنت، ما جبتوا لنا حتى جديد. في راك شي كامل اللي شفناه ما راهوش كافي باش نخرجوا بكاش نتيجة. إذا كان قصدك من النتيجة هو إعلان مراد علمدار كقائد لمنظمة إرهابية سرية وراهو يزرع الرعب وينشط في كل أنحاء العالم، ماشي خدمتي. أنا ماشي محامية، أنا صحفية. معلش، معناتها لازم تقيم الموضوع كصحفية. هذا الفيديو ماشي كافية باش نقولوا على إنسان مجرم قدام كامل العالم. واحد ما راح يامن باللي مراد علمدار بالسمعة اللي كسبها يقدر يفجر فندق في أرض مكة المقدسة، وواحد ما يآمن باللي راح يقدر يقتل أبرياء عن طريق نشر الإيبولا، وهو اللي بعث الجماعة تاع الإرهاب لليونان. علمدار ما يقدر يديرها في حتى بلاد في العالم. إذا أنت آمنتي بالحكاية راح تقدري تخلي الناس كامل يأمنوا بها. وإذا أنا ما آمنتهاش؟ الصحافة في بعض الأحيان حولوها وتولي إلى فن باش تخلي الناس تامن الشي اللي أنت ما آمنتيش. الشي اللي طلبناه منكم راهو باين، لازم تسلكوا ولاد بلادكم وسلكوا بلادكم من هذا اللي يوسموا مراد علمدار. عندي خبر يفرح، سي جاهد خرج. على بالي راح يطول باش يعيط لي. وحدة كدابة، ما تحبيش عمو جاهد. شنو؟ راهف، وعلاش راكي تهضري هكا مع عمتك؟ شدي شوفي بعينك. مرحبا بكم مسيو. الله يسلمك. مرحبا بكم. راهم جاو صحاب الموطورات. اسمع، واش كاين؟ عندنا معسل مليح للشيشه. ما نشريش معسل واحد ما نعرفوش. ما تخافش، ما راح تخلص حتى دور، راح ندوه لك باطل. الحاجة اللي لازم ديرها برك تخلط المعسل بشوية من هذه. نروح نسقسي شريكي. OK. ميران راهم جاو. راهم تما مع صحابنا في بلاصة واحدة بوسال. إما علاش رانا حابسين؟ فريد الشي اللي قال لك عليه بيكم خلاص فريدها. راهو جاي دوك نشوفو واش راح يهدر. جاب لي ربي يقبل. راني عيط لشريكي راهو جاي. OK نستناه. خلي شريكو يجي نستناوه، ما كاش مشكل. لازم علينا نستناوه. معليش. بوساط. ثم راكم رافدين هاد الزبل كامل فوق راسكم. حطها تشوف على راسه. ما تقتلنيش، لا لا ما تقتلنيش، لا لا يا اخو، لا لا يا اخو. شكون الكلب اللي راكم تخدموا عنده؟ بيتبول. بيتبول يا اخو. قول لهاد الكلب يقعد عاقل، ولا الخطرة الجاية داخل هاد ال casque راح يكون راسه. فهمت ولا لا؟ لا فهمت. طيب قول لي واش راك دير انت هنا؟ انت اللي عيط لي وانا اللي جيت عندك جهاد. ماشي على هادي. انت واش راك دير هنا في تركيا؟ والله راك محيرني بالسؤال ديالك هذا. زعما انتم معروفين ترحبوا بالضياف ديالكم ولا لا؟ لا معلوم، بصح لازم كيما عرفت كيفاش تجي تعرف كيفاش تولي. انا نروح وين نحب ووقتاش نحب ومع من نحب يا سي جهاد. في هذا العالم ما كاش حدود بالنسبة ليا. ما لا غير روح منا وعيش في العالم ديالك هذا اللي راك تهضر عليه، وماذا بك ما نزيدش نسمع بحتى مشكل صرا في الحدود. كنت على بالي راك تحوس على هذا الفيديو اللي بين علاقتك مع مراد علمدار. انا على بالي بلي راك داير عليه des copies ومخبيهم عندك. شاد خلي هذا معاك هكذا باش نقعد مليح في بالك. خبيه مليحة ورد بالك كاش نهار يجي زعما توريه لكاش واحد ولا حتى يسمع عليه برك. هذاك الوقت العالم كامل راح يعرف الشي اللي راح يصرى للامير الصغير ديالكم، ومن بعد جاب لي ربي لازم تعاود كامل حساباتك اللي درتهم باش تقتل السي فهمي، على خاطر دوك انا اللي وليت معاه. وين راه الامير هنري؟ شكون؟ الامير هنري. مراد علمدار رانا قريب نحكموه قدام كامل العالم ويدخل الحبس بتهمة إرهابي. وقتها كي ما يكونش عندك وين تروح دير في بالك اللي بابي راح يكون مفتوح ليك دايما. غير نرقد نشوف هاد الشي في المنام على بالي، غير ما تخافش ما راحش نجيب الغاشي معايا، راح نجي وحدي. واش راكم ديروا لهنا؟ جبت لكم حبسي. تعرفوا نتايا؟ لا، عيط لقايدكم وسقسي، راني مزروب. لازم دوك نديروا له القصص. عيط للقايد وسقسيه. هذا هو الوقت. ما تيريش علينا، احنا عسكر تراكا. راني باللحية، على بها ما عرفتونيش. لا عرفناك السي عاكف، بصح اسمح لي لازم دوك نديوك معانا. وش راك تهضر؟ جيب لي ربي ما على بالكش، خبرونا راك متهم بجريمة انضمامك لجماعات إرهابية. جيبوه. انت عارف وش راك راح دير؟ راح نديوك معنا لاسطنبول.